فكرة مشروع النهاردة فكرة جامدة جدا جدا جدا، وهحول لك ال 200 جنيه قسما بالله للضعف حرفيا. يلا عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا الف خير حبايبي واخواتي، كل سنة وانتم طيبين. ويلا بينا نخش على الموضوع. فكرة مشروع النهاردة او مشروع النهاردة هو مشروع انك هتبيع رز بلبن. طب احنا هنعرف ايه في الفيديو؟ زي كل فيديو هنعرف اول حاجه وهي المتطلبات، تاني حاجه مكان البيع، تالت حاجه الارباح. يلا بينا نخش على المتطلبات. انت مش هتحتاج الا 200 جنيه. تعال بقى نبص زي ما بنحسبها كل مره. اول حاجه المتطلبات بتاعتنا وهي ب 50 جنيه لبن و50 جنيه رز و50 جنيه كوبايات ومعالق، وال 50 جنيه التانية حاجات اضافيه ممكن تحتاجها بجانب اللي احنا اشتريناه. يبقى ال 150 50 لبن، 50 رز و50 كوبايات ومعالق. في بقى ال 50 طبعا اللي هي تكمله ال 200 ديت احنا قلنا هتبقى حاجات اضافيه بجانب الحاجات الاساسيه. على مكان البيع، ايه هو او ايه هي اماكن البيع؟ احنا هنستهدف الاماكن اللي فيها تجمعات، اسكات بقى زي صنعاء، في كفر الشيخ عندنا صنعاء، او عندنا المقاهي، الكافيتيريا، عندنا كذا مكان مش مكان واحد بس. يبقى احنا عندنا في اي مكان تقدر تبيع رز بلبن ده، في اي مكان، اي مكان انت عايزه روح بيع فيه. يعني مش مكان ولا اتنين، لا، اي مكان انت تختاره روح فيه بيع فيه. النادي ماشي، الاسواق ماشي، المدارس ماشي، الاقسام عادي، فاي حاجه او اي مكان. مشروع النهارده بيمشي في اي مكان. نيجي على الارباح. انت هتعمل كام طبق رز بلبن؟ ال 200 جنيه دول هيعملوا لك 20 طبق. 20 طبق، يبقى ال 200 جنيه اللي هتصرفها هيعملوا لك كام طبق؟ هيعملوا لك 20 طبق. ماشي يا عم علاء، هنبيع الطبق بكام؟ ب 20 جنيه. طب 20 في 20 ب 400. طب انا كنت دافع 200، فلما انا دفعت ال 200 وكسبت 200 كمان، يبقى انا كده كسبت 50 50، اللي هو 50% 50%. زي ما انا دفعت كسبت، يعني ال 200 اللي انا دفعتهم جابوا لي 200 زيهم. تمام، وصلت لك المشروع. مشروع النهارده مربح، والله العظيم مربح ومتجرب مع ناس كتير. انا اصحابي حاليا في الاجازه بيبيعوا رز بلبن، والله ما بهزر. ال 50 جنيه صح، انا قلت لك 50 لبن و50 رز و50 كوبايات ومعالق. يا علاء، بس في 50 انت قلت لي حاجات اضافيه. تمام، طب اصحابي بيعملوا ايه بقى؟ بيجيبوا الحاجات الاضافيه دي بيقسموها 25 و25. في 25 مثلا حاجات زي نشا او حاجات زي كده، وفي ال 25 الثانيه بيعملوا ايه؟ يجيبوا لك مثلا شويه شوكولاته يرشوها على الوش، تمام، يكتبوا كلمه بحبك، والله العظيم ما بهزر. بجانب ده بيعملوا تسويق على الانترنت، صفحه على التيك توك يصوروا الاكل بتاعهم او الرز بلبن ده وينشروه. طب في حاجه علاء انت عودتنا انك تعملها، وهي مين هيطبخ لنا الحاجات دي؟ ماما. هي تقريبا كده معانا في كل المشاريع. هي الهم هيبقى عليها كبير شويه. تمام، فالرز بلبن الحاجه هتعمله لك انت، هتحطه في الاطباق، هتحطه في التلاجة يسقع، وهتقوم حاطه في الشنطه بتاعتك ونازل تلف بقى. يعني ده مش هتقف في لو وقفت ماشي، بس انك تقف دي يبقى قابلك حاجه، قابلك كافيه مثلا بيجي عليه ناس كتير فانت ماشي واقف قباله. لكن يا علاء انا مفيش منطقه محدده بيجي لها ناس كتير يبقى هلف بقى. وكل سنه وانتم طيبين، وما تنساش تحجز معايا في المتابعه اونلاين، هتكون على الرقم اللي قدامكم على الشاشه ده. نتكلم بقى في الخمس ثواني دول عن المتابعه اونلاين. المتابعه اونلاين انا عارض لكم الرقم اللي على الشاشه ده انكم تكلموني عليه، بس ما تسالوناش على اي حاجه خاصه بالمشاكل بتاعتكم. دي حاجه. نيجي بقى يا عم علاء على الحاجه الثانيه، وهي الرقم ده ما يتبعتش عليه فلوس. الرقم اللي هيظهر قدامكم على الشاشه ده هو ده اللي يتبعت عليه فلوس، اما الرقم اللي بتاع المتابعه اونلاين اللي هتتواصلوا معانا عليه ده مش يتبعت عليه فلوس عشان مش عليه محفظه اصلا. وكده يبقى خلصنا الفيديو، والسلام.